مرسى ديال المهدية، مباشرة من ميناء مهدية. الحوت ما كاينش، وتقول حبة. هانتوما كتشوفو الناس هنايا، حتى البشر ما كاينش، الطوموبيلات ما كاينينش، كلشي كيتسنى هنايا. الباركوات اللي دخلوا ما جابوا والو. يا حسرة يا حسرة على الخير اودي اخويا ياسين، واش تلقى دابا هاد الكوشط، هاد البلاصة هادي خاويه؟ شوف. خويا، ما كناش نلقاو حتى فين نحطوا الحوت. والله ما كتلقى فين تحط الحوت. شوف، سبحان الله العظيم. خاصك تستنى. خاصك تشد النوبة فين تحط الحوت. دابا باركوس عقلال باش حتى شي باركو، على الاقل شي 30 باركو ولا شي 24 باركو. وما كتلقى فين تراكي دابا، السيرة خاويه. السيرة خاويه. باركوات هربوا، باركوات ديال الريف مشاو بحالهم. منين داروا ديك الصوت اخويا ديال النسر؟ ديال عوا. هو راه البوق ديالو. وعوا عوا ما بقاتش كدور في المرسى. ما بقاتش تدور في المرسى. والله الا عوا مسكينه ما بقاتش كدور في المرسى. هجروها. هجروها السبيبيه. انت كتشوف كل واحد في الناس. سنيد بحال 4 ولا 5 سنيد بحال. ليك الله يا البحري، ما بقى لا فلايك ولا حوت ولا والو. السردين داير دابا 25 30 درهم ديك الرقيوه. السردينه غليظة دايرة 50 درهم، على 50 درهم 40 درهم داير السردين. ايوا حسبنا الله ونعم الوكيل فيهم. مرسى كتصفر. انا والله الا هبطت نطلع غير شي كيلو د الحوت، توحشت الحوت، كنخرج للبحر. واليوم شريته بواحد الثمن ما نقدرش ما نكذبش عليك والله العظيم. كابايلا خويا ياسين ولا شريتها ب 15 درهم. على مبارك راه فينا هو، ها هو مبارك. اليوم هبطت نطلع شي كيلو ساعة للاسف. انت كتشوف تقول والو. ها هي المرسى اللي ما كنا كنلقاو فين نفرشو. انت كتصفر. 600 ريال.